سلام البنات، واش راكم؟ انا ça va الحمد لله. وجدت روحي، شوفوا لي شحال راني شابه. ما حبيتش اليوم نلبس traditionnel، توحشت نلبس سواغي كيما راكم تشوفوا حبيباتي. وجدت روحي هنا في صالوني، شوفوا استناو تشوفوا نطلع التليفون هكا باش تشوفوا bien. même بلا فيلتر هكا شكون على بالكم، دوك نصور لكم بلا فيلتر ونحطها لكم. المهم البنات شوفوا اليوم جيت باش نهضر لكم على salon mariage. راني نعشق في روحي يا عمر شحال راني شابه باربي.